السلام عليكم اخوتي ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم جبرتوني في الخدمة كما كتشوفوا. شحال اللي ما صورتش فيديو في الخدمة هنايا، الخدمة ديالي اللي كتعرفوها، كاين بزاف الناس كيعرفوا، كاين بزاف الناس ما عارفينش. المهم انا جيت نوريكم الخدمة ديالي هي هادي، خدام شيفور كما كتشوفوا. انا باقي الدنيا خاوية، عاد ماشي dépôt 7 الصباح معطل، باقي لي 20 دقيقة يشدوا لينا الباب حتى كيدخل ال groupe الاولاني الثاني الثالث. انا يشدوا عليا في 7:30 تقريبا، خصني نوصل دابا، خصني نكسيري ونوصل ونسارجي ونخرج. ونوصل تما ال dépôt غنوريكم الاجواء كيفاش كنسارجي وكيفاش كدا، غنوريكم العشيوات. عمر الطنجاوي تا هو غنجبرو تما غارق كيسارجي في باكيات. اليوم السبت، اليوم الشغل غيكون خفيف ان شاء الله الا كتب. نوصلو ونوريكم شنو كاين. انا خوتي جبرتوني وصلنا ال dépôt، باقي 10 دقائق ويشد الباب. نتوما بقا تشوفوا ال groupe الثاني شابر فيلا باش يدخل. غير دايما تقريبا كندخل انا الاخراني كنختم لهم ال groupe الاولاني، هذا الصف الاول، هذا ال groupe الثاني شابر الصف من هنايا ومن جهة اخرى، ومن غندور من هنا نجبرهم باركين. ها هما فينهم اخرين. انا تنعطيهم الورق ديالي، ضروري كنعطيهم الورق في الدخلة. هاتي الاولى هيدا عرفتي فين. Allez. Bonjour. Bonjour. Voilà, merci. كان واحد الكود ديالي هو فين هو؟ ايوا الورق. Oui, j'ai باغي. Et tout est là, c'est parfait, merci. Merci beaucoup. Merci bien. Et un très bon week-end à vous. Merci. كتوريوها مسائل ضروري كيما كتلعبها في يدك عاد كتدخل. ماشي على ال système عندنا هنايا في بلجيكا، ماشي في بلجيكا، في هاد ال dépôt هذا مزايرين. ها واحد غارق. ها الا صح التليفون غارق كتبان لي. انا خوتي الخدمة اللي عندي اليوم هذا 2 3 4، ولكن غنزول منهم شي حاجة، كيكونوا بعض منهم شركات خرجوا خاوية فيها جوج هادو دياتهم البارح، غنرجعو نديهم اليوم هادو ضروري، ما عطاوني ليفريهم مرة ثانية. ماشي كلشي، ولكن بعض المرات كيكون غير شي باكية ولا جوج ولا ما كتكون حتى. سكانيوها سكانيوها حتى هي، ولا شي ما سكانيتيهاشي غنجي نبداو نسارجي. صافي الخوت جبرتونا سارجينا وسالينا، دابا خارجين نفرقو. دابا 8 واقفة، باقي لي واحد ربع ساعة نوصل الحومه اللي كنفرق فيها، ونقول لكم بلي انا وصلت، ونشوفوا شحال من الوقت باش نساليو اليوم ان شاء الله. اليوم السبت كتكون الطريق خاوية وعندي شي 75 stop. خوتي جبرتوني وصلت لل stop الاول هذا، هي الباكيه طاحوا في الارض زوينة. عاود 6 سبعاوات، 7 كيلو من بعيدة، عاود 6 سومال وكيف كان تحت الباب وما يطيحو كاملين. السيفه الزربه ديال نهار السبت هي زعما الخدمة معاوده لراسك. هادي دابا هي عندي بريال من الحداد هادي من هنا. دابا غنشوف واحد النميره فين هي، واحد وي طق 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 فين هي، الله اعلم فين هي، باكية فين هي، الله اعلم. دابا هي انا كنقلب عليها غير بواحد الاتجاه غير حدايا، فهمت؟ هاي شي هادي شي هادي، ولا ما كانتش شي هادي خصها تكون اللي قبل منها هادي. هادي صافي هذا رجع على راسو باش ما يترونش، باش نبقى عاقل على التستيفه معوضه مزيان. السكانير ضروري باش كتسكاني هايدا غطيك عيناه شحال واش كاينه ولا ما كايناش في الدار. دابا نبينو العنوان، قال لك ما تبقاش تبين العنوان. ها تصونوا على الكليات شوفوا واش عايش حنا ولا باقيين عاد حسب باقي 8:30 الصباح. مريم كذا كذا كذا. القسم كامل. Bonjour, la poste. Merci. Ok. Ouvrez la porte, c'est fermé. Oh, la porte qui s'est fermée. تنهزو paquet الثانية عملت حدايا، ها هي سكانر ديما كنساه. شوفي بقيت بعيد شوية، كانوا الطوموبيلات مورايا، كنحب نبقى حدا بعيد على الدار، دائما كنبقى حدا الباب، واللي بغا يتسنى يتسنى، هادو بغيت نخليهم تيضربو كلاكسون على حساب صاحب بكري. عز الدين شي حاجة صون عليهم كاملين، يجي يطير مورايا شي واحد هذا النهار هذا. هانتوما خوتي جاو كيف شحال بلجيكا الصيفية وهي باقا مبرده. السفاعة درت اليوم اشا خاوية الدعوة اليوم شنطه 11 نكونوا مسالين ان شاء الله. انا خوتي هنايا هذاك راه هو ديك العمارة اللي كبيرة كتبان، هذاك راه البرلمان ديال اوروبا، كنوصلو انا حدي تما. عمر الطنجاوي كيخدم من اللور ديالو، كيدوز من حداه، انا ما كندوزش من حداه. دابا عندي واحد ال paquet هنايا مامنه، ما كاينش اللي ادير. جي نزل هيدا طاق scanné، déjà scanné كتملى domicile صافي. نمشيو بحالنا. تا شوف الطوموبيل فين خليتها في الطريق. واحد الطوموبيل الذكرى كيتباركاو هنا شي شكون مستفين هنا، كاينه غير وحده دابا اسمها كامبيو. في الشارع في اسبانيا لا مثل الوقفة هادي البلاصة يوقفوا لي هنا، ما كاينش اصلا بقى لي شي بزاف. ماشي طوم جا هادو ما كيبان والو. 22 باقي لي 5 ما كاينش في الدار، ضربت 53 stop، ودابا الساعة 10:30، انا ضربت 2 ساعات باقي لي غير هادو باغيين هادو ما كايناش. هاد الثلاثة هادو اللي هنايا ما كايناش، يعني كاينه غير هادو باغيين وحده. هادي فين عندي دابا، هادي من العيده livré، هادي باب مفتوحة دايما، الشغل ديالها ساهل. كاينه بعض البلايص هانيه تحطهم في الباب، فهمت، ما كايناش اللي اديهم. كتبقى انت هنايا والله يجعل البركة. واقف فوق البلاصة ديال الترامبيه، خاصة الترامبيه راهي مكتوبة في الارض bus، طارت الترامبيه. هي ال paquet هادي حتى هي غنصورها هيدا من لا راه كاينه في الدار، حيت الباب ديالها هادي مفتوح. شوف الباب، شوف حتى هادي، شوف نوصلوها راه هي باب مفتوح. هادو الباب مفتوحين كنزلو هيدا كنزيد فحالي باش كنسالي دغيا. او صافي واخا تبغي تقلب عليها في الصوني ما عاد شحال من واحد ساكن هنايا. الصوني بعدا كيسخن، شحال من واحد ساكن 83 واحد، غتقلب على هنا نهار كامل ما تجبروش، وما تجبروش في الدار. عرفتي شاف الفيديو هذا ال patron ديالي يقول لي هيدا عليها كيجيو بلعنات بزاف، كتصونيش عليهم. حق اصلا هاني حتى هو عارف شنو ضايع. كما قلت راه هذا اخر نهار عندي في هذه الخدمة هذه، ما عرفتش واش اخر نهار ولا باقي شي نهار اخر من بعد، ولكن في هذا الشهر هذا اخر نهار هذا عندي في الخدمة، ويمكن يكون اخر نهار في هذه الخدمة هذه مرة على حساب غنمشي للمغرب. فهمتي كيفاش؟ غنمشي للمغرب غنضرب فيها شي شهر وشي حاجة، وقدر ملي نرجع من جبر بلاصتي عمرات ما نعرف. بيد الله، طلبوا من الله رجعونا هاد الخدمة هذه. جبرت جيت لهاد البقال هذا كما كتشوفوا، هو فين هو؟ ها هو عنده paquet هنا ديالنا، شي paquet اللي ما كنجبروهمش الناس في الدار، كنعملوا لهم ماكينتي في الدار كنجيبوهم لهنايا وما كيجيو موراهم. دابا نعاود نسكانيهم، كنعمل بلي راه انا وصلتهم منهم جبتهم من هنايا وغنحطهم لهم شي بحال، حيت دابا قرب نسالي دايز من حداه. دابا غوتي ما جا حافظ واحد الحومه كتجا تاع عارف كنت. صافي باقي مفتوح. كترجع عارف الكود، كتمشي الليلة direct. انا خوتي شوف بابا خلع عاود عطيها direct direct هيدا 40 45 تفتحات. كتكون حافظ صافي، كتكون حفظتي لهم اللعبة ديالو. كترجع عندك la zone ديالك محكومة، كتسالي داغيا الباب اللي كتوصل لا عارف التروكو ديالها كتفتحها، تبقاش تقلب تلفان وكذا. شوف هذيك راه هو كي livrer جا قبل مني، هي مش برتو كيتسنى حتى يفتح الباب، وصلت انا عاد فتحت له الباب، باقي تما حاصل مع البيبان اخرين. جيت انا livré ت مشيت فحالي يا خوتي. هذه الباب مفتوحة مفتوحة، ولكن كتزيد هنا كتبان الباب هذه مشدودة. انا كما قلت لكم التروكوس محفوظين. 15 08 هاي كدير هكا كتسكانيها كتملى livrer كتمشي بحالك. على الديور ديال هاد الحومه كاملة ديالي حافظت لهم المسائل ديالهم كاملة. كنجي كندير الطاق كنفتح الباب كنمشي بحالي، كنضيع على الوقت لا والو. شنو كنعمل ليها ملي كنجي شي نهار كنجبر شي باب فيها الكود، كنجبر شي واحد مثلا في الباب خارج كنقول له انا كن livrer دائما هنا، واش تقدر تعطيني مثلا الكود ديال الباب؟ غنجي نفتح direct وننزله، ما نبقاش نعمل لكم راه ما كاينه شي في الدار. وكيعطيوني الكود بعض المرات كنسجلو عندي وبعد منهم كنعقل عليهم. المهم يوميا ماشي يوميا ماشي راه كتحفظوا فهمتي. الله شحال باقي لي دابا؟ باقي لي 9 9:05 ما كايناش. يلا نشوف بحالنا 9 دابا، باقي لنا بحال 10 دقائق حتى ربع ساعة ونساليو وهادشي اللي كاين. المهم اخوتي راه ساليت 76 stop كان عندي اليوم بالضبط. ها هي ما وقع لي والو zéro. دابا نمشي بحالي. دابا 11:25، يعني ضربت فيها 3 الساعات، بديت في 8:30 مشيت في 11 ونص، 3 الساعات وواحد نص ساعة مشات لي في ال dépôt، زيد 3 ساعات ونص يعني maximum بالطريق، يعني من الدار فوقاش نخرج من الدار في الصباح وفوقاش باش نوصل للدار عندي واحد 5 دقائق ولا 7 دقائق، يعني ال total 4 ساعات خدمة اليوم. هذا خدمة فينا النهار ديالنا في بلجيكا راه معروف كتدخل 100 الاورو العقبة، كل واحد وشحال كيتخلص، ما نقدرش نقول شحال كتخلصوا بالضبط. المهم غير بحال هكذا هو هادشي اللي كاين. وبغيت نقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم، شكرا بزاف على les likes ولا كومونتيرات اللي عملتو في الفيديو اللي قبل من هذا اللي وصل تقريبا وصل 5000 مشاهده، وشكرا حيت وصلنا ل 5000 abonnés، شكرا بزاف. وما تنساوش تبارطاجيو معنا الفيديو هذا وتعملوا like حتى هو وكومونتيرات، تبارطاجيو مع صحابكم وتهلاو. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.